جلاولي يعدل ويور رمضان يغيسي صبريانو هاكيسنا يا زوم يصل. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله. الغاليات الحبيبات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ حبيبتي عزازه من ربي بلا ونتمنى كانت كاع كلشي بخير، الامور هنان. وشحال هادي الغاليات ديالي مده زمان هادي ما تشوفنا، ما حتى تكون بدي سيمانه هادي ياكم. لا اله الا الله محمد رسول الله. ولا الغاليات ديالي غير الجرا، سمحوا لي وحق الله العظيم بسول فهمتي، بهره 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 وليت غير غير تنجي من الخدمة هنا وهنا وهنا وهنا، حق الله العظيم تنساليش والله القسم. قوت الاجتماعات عاوتاني، راكم عارفين عاوتاني دابا عاوتاني قريبه العطلة. ايوا صافي خصو عاوتاني يديروا عطله الاجتماعات هنا، الاجتماعات هنا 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 هنا، هنا ديال الخدمة وديال المدارس ديال الدراري. والله انا ما عرفت البنات، حنا عندنا في هاد ال commune راه شوية راه الحماق هذا. والدراري يلاه بداو في المدرسة، شحال بعدا باش بداو في 20 شهر 8 بداو يا كيديروا اجتماعات يا ديال مع الاولياء الامور. الناس والله الا الناس مقلقين واحد العظيم. تسنى بعدا كنت تدوز بعدا كنت واحد 3 شهور واحد 4 شهور على الاقل حتى شهر la fin ديال 10 ولا مثلا شهر 11. وهما دابا هاري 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 غادي نديروا الاجتماع. تقولوا الدراري واش كاين في universiteit، والله العظيم تقولوا واش كاين ما عرفت في الجامعات. هما الدراري صغار يلاه غير ناري ناري عرفتي راه عجب صافي وحق الله العظيم. دابا كملنا ديك الاجتماعات اللي كنا كنديروا كلنا العائلة، يعني كلشي اولياء الامور كيكونوا مجموعين، راه عقلتم اللي كنت قلت لكم. دابا عاوتاني بداو عاوتاني كنا عائلة عاوتاني بوحدها، ال concentration ديال الدراري، ال test ديال ال concentration، ال test ديال PPT، ال test ديال هذوك الحماق هذا. الدراري غيسمعوا الصواريخ من دابا. بسم الله، قلت لكم حبيباتي بسم الله توكلنا على الله سبحانه وتعالى رضا الوالدين. قلت لكم الغاليات ديالي دابا راكم غتعرفوا دابا راه حنا عندنا اش كيقول ليه host. ها ولدي فين واقف؟ قلت لكم الغاليين ديالي دابا راه الخريف هذا الناس راه بدات تتجمع سميتو ديالها اش كيقول لهم هذاك الجرادي ديالهم، اللي عنده شي براندا بالكون، اللي عنده شي جريدة، اللي عنده كيجمعوا الناس، لان راكم عارفين صافي الخريف وكيطيح دوك الوراق ديال الشجر، الناس كتكرات وكتجمع يعني كذا. بسم الله. دابا واحد فوليداتي ها هو ولكن خاصني واحد البنيته وواحد الوليد. يلا ولدي يلا ما تعرفش ماماك، واخا كيشوف مسكين شافني جربت شاريه وما فهم ما عرفش. كم يا من ايوز تيلاتو في تريد امني ورد تزريت. هي نقل شوية نقل شوية عرفتو الروح هادو ياكا. ايوا علاش تجي كتلقاو دينا وداري لا من علاش ما تزيد تجي كتا ايوز تغالتي الصفايه. هذا راه ماشي الصفة ولدي. لا ناي طردن بيندو اوب طردن بيندو اوب. ناي الشرجم خصو يتحل دابا في هذا الوقت البنات، حتى الشرجم لا ما يتسد والله، حيت هذاك الريح اللي كيدخل يا ربي السلامة من الشرجم كيدير الرواح كيدير الحلاقم والله. قلت لكم الغاليات ديال الناس دابا راه بداو تيرتبوا تيجمعوا، وحنا تبارك الله حتى حنا عندنا شي عود وشي طبالي وداكشي صافي اللي ما حيدنا داكشي اللي سميتو يتلاح داكشي عاوتاني باش نقادو الجرده باش يدوز فيها الماكينة، يعني تحيد الربيع ال gazon يتقاد، وداكشي اللي غيطيح من الشجرة حتى هو عندنا واحد الشجرة تما كبيرة عرفتي كتفرش لينا النص ديال تما كتفرشوا بدوك الوراق ديالها، وتا هما البنت خصها تكرت داكشي كلشي يتجمع في الخناشي. المهم هذاك دابا حتى الاخر لان الوراق يلاه بداو كيتسقطوا قلال كيتسقطوا، ولكن داكشي الاخر داك العود وداكشي كله الاخر ان شاء الله تعالى غادي نجمعوه حبيباتي وغادي نلوحوه ان شاء الله. ايوا هذا ما كان الغاليات ديالي، يعني نبداو حتى حنا شوية، حيت علاش حنا كنبغيو نبداو شوية يعني شوية هكا شوية بكري باش ما يكونش علينا الضغط. اباره في روحو اللي تما راه يعني بزاف، انا حنا راه غير جوج الناس والله. اي اي اي. المهم غادي ديري، هذا هو. وغبرت عليكم الغبرة ديال الصح، والله غبرت عليكم الغالي ديالي. غير سمحوا لي والله الا راكم في البال، حقا بردتيني حويلي. والله الا حبايبي مساكن كاع ما طليت عليهم وما يشوفوني. كاين الناس اللي كيتوحشوني، قالك يا حبابي وعزاني اللي تا هما ركينو كون يعزو ربي اللي يعزكم. انا غادي ندير والله الا تنتوحشكم، حقا با تنتوحشكم. حتى انا كنت يا غي امارك ديالي، امارك ديالكم. يلا تسقمي ان شاء الله. سوت الكاس الحليب غانا يوز شورت ركحت لسي تكشمت غواد. كحتي واحد الجو كيداير ولا ورا واحد الجو يا لطيف، داير بحال لون الرماد. والله عرفتوا البارح ما وقفتش الشتا عندنا حنا، واليوم عاوتاني نهار كامل، نهار كامل الليل كامل وهي كانت الشتا حتى هذا. مسكين الدري يمكن مريض شوية مسكين، الله اعلم مسكين. يلا السي حماد زري. هذا الراجل هذا، نعم يا حبيبي راه سير اللي حنا سير. واش ولدهم هذاك شي متابعينو؟ والله ما عمرني عرفت هما واقفين. كان vrai واحد. يلا بسلامه حبيبي، يلا كشم كشم كشم. المهم الغالين ديالي عرفتي اش كتلوح هذيك ديك ديال البوسطه، الا حتى في ديالي انا نشوف شنو لحتو كنتفرق فيهم ماشي داكشي. واش شي فلوس، شي فلوس عرفت تفرق الجوية الفلوس مع داكشي. داكشي عاد لقاو عاوتاني داكشي ديال الماراثون، يمكن الله اعلم قلت انا، حيت هاد الايامات كان داكشي ديال الماراثون. السيمانة اللي فاتت داروا الدراري الصغار ديال المدرسة الماراثون، تيجمعوا فيه الفليسات. كصون عليا ما تنعرفهاش نقطع عليه. قلت لكم الغاليين ديالي، داز ماراثون ديال الدراري الصغار، واقيلا غيكون يمكن في النرويج كامل البنات، نتوما اللي ساكنين في النرويج. هذاك سميتو اكشن، كيجمعوا الفلوس. بحال دابا انا غير كنقول لكم مثلا ولدي مثلا جرى الدورة ديال الملعب جوج ثلاثة د المرات، جوج ثلاثة د المرات، وكيحسبوا لي شحال من دوره وكيقيدوها لي في واحد الورقة. ملي دابا الدراري كيمشيو يجريو ملي كيرجعوا كيقيدوا، كيقيد المعلم، كيقيدوا كون قسم ديالو، كيقيد كون معلم كيقيد التلاميذ ديال القسم ديالو شحال جراو. ودابا الوالدين كيقروا ملي الدري كيجيب لك الورقة للدار فيها جوج دورات ولا 4 ولا 5 ولا 6 ولا 10 ولا 20 دوره، انت كتشوف شحال بغيتي تصدق، واش 5 كرونه اللي هي 5 دراهم لكل دوره، ولا 10 دراهم اللي 10 كرونه اللي هي 10 دراهم لكل دوره. المهم باش ما سخاك الله كتجمع انت دوك الفلوسات كتصيفطهم لهم في واحد ال compte. هذوك البنات هذاك الفلوس كيجمعوهم الدراري الصغار المساكن اللي فيهم ال cancer، الله ينجينا وينجيكم ويحفظكم وليداتكم ويحفظ لنا وليداتنا. كيجمعوا الدراري المساكن اللي فيهم ال cancer. ودابا راه غادي نهار السبت دابا غادي دار الناس الكبار، يعني الناس الكبار حتى الصغار، المهم mix. غير السيمانة اللي فاتت كانت غير ديال المدارس ديال الدراري الصغار، ديال المهم ديال المدارس وصافي. ودابا هاد السبت دابا قالوا غيديروا ديال الكبار يعني، ولكن سمعت دابا في الخدمة غيديروا mix. قلت انا وقيله هذوك الورق هي اللي كتفرق هاد السيدة، بان ليا. ايوا دابا كان غالي ديالي خصني ندخل انايا بعدا. كنت يلاه هو. ها انتم الغاليين ديالي، هي هادي ايه løp for meg، اجري اجري من اجلي. Løp gjør deg. اييه غادي مع 11 شحال، لا 10:45 بروطه، يعني في هذاك البلاصة ديال الملعب ديال الكره تما فاش غادي يكونوا. هكذاك. المهم انا قلت نقراها مزيان بصراحة. شوف ولكن ما عرفتش غيبداو دابا هنايا، ولكن ديك الساعة كاينه في الخدمة، ولكن وقيلا غيبقاو حتى سميتو for familie billett. دايرين for enkelt billett، يعني الانسان واحد 100 كرونه، والعائلة يعني الفاميليا كلها العائلة 250 كرونه، يعني تقريبا 5000 ريال مغربية العائلة كلشي. مثلا حنا 5 يعني نعطيو سميتو 250 كرونه. هيا ولا البنات اللي قاده تجري شاركوا والله الا مزيان. انا المهم نصدق بلاد ديك الطريقة راه مزيان والله. ايوا المهم احنا الا بقينا في الحياة نزور ماني كرات الوقت. بسم الله، ندخل على الغاليين ديالي ياكم حبيباتي. عرفتي واش بعدا كنت بغيت ندير البنات؟ بغيت نقول ناكل، فيا الجوع. سخنت اتاي وسخنت واحد، كنسخن هكا شي بانيكا كدرتو البارح. صافي حبيباتي، نعتق الروح هو الاول. والغالي ديالي راه ملي جيت انا مع ديك 12، 12 وربع، 12 وربع البنات جيت، لان ما خديتش كاع الاستراحة ديالي، يعني نص ساعة ديال كاع ما خديتها كاع، بقيت غير خدامه خدامه خدامه. صافي 12، لان ما كانش فيا الجوع بصراحه، كنت فطرت شوية بكري اليوم والحمد لله. بقيت خدامه خدامه حتى 12 وربع، عندي نص ساعة جيت البنات هنا للدار ودرت العجينة الماكينه، يعني العجينة ديال البيتزا هي اللي درت. وصافي حبيباتي، غندير واحد البيتزا هكا، غادي نسرح العجينة وغادي نعمرها البنت. بغيت ندير الكفتة ديال الدجاج وديال البقري، هو اللي بغيت ندير اليوم. صافي حبيباتي، يعني نديرو باش نعتقوا الروح، كي كيقولوا عتقوا الروح عباد الله، انت لا تذكر والله. ايوا المهم غاية ديالي هذا هو. عرفتي كنت كنقلب على واحد العطريه ديال البيتزا البنات، ما تكمل حقا، الله اعلم تقاضات. ندير غير سميتو العطريه العاديه، والله ما كنت، والله ما لقيتها. ايوا صافي الغالي ديالي، غادي ناكل دابا ان شاء الله. تا ولدي ايوز قال لي ماما انا فيه الجوع، والله انا قلت لكم ما كليتش اليوم، راه من الفطور، والله الا من الفطور. ايوا بسم الله، بسم الله فربي، بسم الله انت وقعت في. حبيباتي انا راه كنمشي وكنرجع بحال شي رحله، بز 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 بز، ما كنبقاش واقفة في بلاصة وحده والله. وراه تبدد حيا وسقا. هاني هنا هاني هنا هاني هنا، غنجيب لكم الدوخه بصراحة. حتى انا شدني الدوخه، الجوع الجوع يا خواتي يا خواتي الجوع. صافي بسم الله بسم الله. هذا ولدي غادي يبغي مازال يكون حلو شوية ايوز. انا نقصت السكر البنات بزاف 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 ديال السكر، نقصت السكر، السكر تيخلع. هاري الزمان. العجينة خمرات خمرات وخمرات وعاود خمرات وعاود خمرات. ايوز ماني حاطه تاعي غير ولا غينا عرفتي تاعي كتجي الكوزينة ولا عرفتي النوايح. اخيرا نجيب نسولو شنو بغا. ايوا الغالين ديالي، انا الله غادي سمعت ولدي ما ياكل، حتى انا ناكل شوية. وخصني نرد البال الساعة على حساب بنتي، حتى نمشي نجيبها ان شاء الله. وهذا الغالين ديالي بسم الله. لا يحرم علينا النعمة لا حبابني وعزاني، والله لا يدوم علينا. كتجمع المهم كتقول الله ولا برحمة الله، كتقول الجوع كافريقه، الجوع كافر، كتقول مسكينه والله الا بصح، والله الا. دابا غنبدا درت الكفتة ديال البكري حتى تنشوف من داك الماء، غنزيد لها ديال الدجاج طيب شوية، عاد نزيد لها ديال الدجاج. حنا قريبه علينا العطله، العطلة ديال الخريف نهاية ان شاء الله، يعطينا سيدي ربي ان شاء الله. قلت لكم زربوا على الناس هنايا، ولا ما بقينا فهمنا هاد ال commune اللي حنا فيها، كتبغي تسبق دائما هي، والله دائما كتبغي تسبق الجماعات الاخرين بهادي وهادي وهادي وهادي، زعما حادقين بزاف هما. شاطر بارد زعما الاثنين والله. انا قلت لهم والله الا تلفتوا الدراري الصغار، والله لا خصهم يديروا هادي، خصهم يديروا هادي، ال test ديال التركيز خصهم يديروا هادي، الناس تعودي لاباس. واش كلشي غيتخرج مهندس، كلشي غيتخرج طبيب، كلشي غيتخرج؟ راه اللي عنده التركيز راه عنده، راه واخا تعياو ما ديروش تجيبوا ليه التركيز كديروا ليه. اييه المهم غدا ان شاء الله مع 12 عندي هذاك، عقلت دوك اللي قلت لكم الشركة اللي واخده ال commune هنايا، الجامع ديال هنا حبيبي. لا هذا السكر اي زي كدرك السكر. يا من حاروسو. Ja, greit, daar is sukker må bruke så som du vil, men ikke klager til meg. Nej, كده ندير مين؟ اي ناي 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 نسيت. هات غين ودن اللي دن داريا. طرباي ان كلنا في ستارك. قلت لكم انا غادي ندير عقلتو عندي الشركة اللي كاريانيت اللي معاش عاقده ال commune. دابا راه قال لك الكومونات كاع ديال هنا، كاع الجماعة ديال هنا، الكومونات مهم ديال هنايا تعاقدوا مع نفس الشركة باش انهم يعاونوهم في الدراري كيديروا الشغب وانضباط و نعاسه ويا العسكرية وفاو نجيبوا العسكر احسن لكم. اما هاد البراش هادو والله لا هما بغيت مزيان هادو، يعني كيعاونوا بزاف، كيعاونوا بزاف والله. حتى داك الشكل اللي ديما كيجيوك الميساجات من المدرسة، راه دار راه فعل راه ترك بعدا، كنت الحمد لله تهنا منهم بنادم. ولا عندك ال contact مع هادوك الناس اللي خدامين ديك الكوتشات اللي خدامين مع الدراري دوك اللي دابا كيتواصلوا معانا. ما بقاتش بزاف المدرسة، المدرسة غير بحال كتعلق شي حاجة بالدروس وداك الشيء. والله اليوم نيت كان ولدي كانت عنده ال test ديال التركيز، ايوز ما يسمح لي املاي كما قلت لكم، بغاو يشوفوا زعما كنت قال لك هو تبارك الله عنده تركيز، ولكن هما بغاو يشوفوا ال niveau ديال التركيز ديالو اشنو غادي يقدروا يعطوه، يعني هادشي ديال الدروس ديالو سميتو. والمهم بغاو قال لك يشوفوا، حيت هذيك السيدة ديال PPT اللي كانت تما يعني كتمشي كتزور الدراري تما في المدارس، يشوفوا على يعني ال niveau ديال التركيز ديالو، واش عنده التركيز ضعيف، واش هو هذاك، واش زايد. المهم ايوا المهم قالت لك اليوم اللي داروا معاه داو نيت هذوك الدراري coach، هذوك الكوتشات مشاو معاه جوج مع ولدي ودار test. وهذيك السيدة ملي كملوا اتصلت بيا نيت قالت لي راه درنا، يعني قالت لي راه ملي دخل هو مركز وكلشي، يعني كلشي هو هذاك الحمد لله، ولكن قسموا ليه حيت هو ساعة، ولكن ساعة على حسب الدراري الصغار راه طويلة، يعني كيجلسوا راكم عارفين طويلة. ودارت ليهم غير داروا ليه غير نص ساعة. قالت لي من بعد العطلة عاد غيديروا لها ديك نص ساعة اللي بقات، عاد ديك الساعة باش هي تقيس التقرير، باش ان داك التقرير تعطيه للمدرسة، عاد ديك الساعة المدرسة تشوف شنو فاش غادي، يعني فاش عنده التركيز اكثر. هما قال لك هما يعني هي براسها اللي دارت معاه ال test غير في المدرسه، ماشي ال test ديك الساعه، غير زعما جلست معاه وهضرت معاه، عرفاتو بلا كيميل هو الانجليزية بزاف، هو عنده الانجليزية وال maths يعني الرياضيات، هذوك هو اللي عنده الميول اكثر من مثلا من يعني اللغة المحلية النرويجيه. كنقولوا حنا العربية مثلا عندنا في المغرب، كيميل هو بزاف في الانجليزية وال mathématiques، يعني هو داك فاش عنده التركيز ما شاء الله. ايوا صافي، المهم شوفوا دابا المواد فاش عنده التركيز زايد، واللي عنده التركيز فيه عادي، واللي عنده فيه اقل تركيز، لان كاين بعض المواد الدري ما بحال ما تيحملش بعض المواد. كاين بعض الدراري دابا عندنا في المغرب كيقول لك انا ما كنحملش العربيه، شي كيقول لك انا ما عنديش مع الفرنسي، كل واحد اش من سميتو. وزعما دابا هما هادو دابا كيعاونوا زعما الطفل وكيشوفوا مثلا عندك انت التركيز مزيان في الرياضيات، يعني ما بقاوش اش غيقول لك، يعني ما بقاوش كيخدموا معاك على داكشي، لان انت اصلا راك عاطي فيه، عاطي يعني اي حاجة كيعطيك في ديك المود راه عارفين غادي تسميتو. ولكن دابا هما كيشوفوا اش من مواد اللي عندك فيهم الضعف باش ان يعطوكم فيه الدعم، يعطيوك الدعم فيه، ولا الحاجة اللي انت عندك فيه ال concentration زيادة باش انهم مثلا يبدلوا لك ديك المرحلة طق طق طق، يزيدوا لك شي في ال niveau. ايوا قلت لهم كل واحد الله يسهل عليه، كل واحد الله يجيب ليه سميتو. انا ولدي خصني غير يحيد داك الشغبه، الشغبه البنات ما شاء الله وتبارك الله، هذاك الشغب هو اللي كنطلب ربي يحيد منه والله. ايوا حنا في يد الله سبحانه وتعالى، حق ربي درت مزيان شقان، الدراري الصغار صعاب، كل واحد ال caractère ديالو، هاي كل واحد ال caractère ديالو. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد، كل واحد الله يخلي ليه ديالو، كل واحد الله يخلي صحته. اش تجربي كاع قالت لي تجربي، اش تجربي غير كنا توينس ما دارت لك انت الزنين ولا كنا، المهم راسني تجربي. ايوا الحمد لله ونشكروها الغاليين ديالي. احبابي جاني واحد ال message دري غادي نوقف التصوير باش نقرا واحد ال message، لان هذيك الشركة فاش خدام مصطفى صيفط، حيت صيفطنا هذا الايميل شحال هذا، صيفطنا لهم قلنا لهم حيت راه بغينا ناخذوا العطلة، لاننا غناخذوا العطلة، يعني خصنا ناخذوا العطلة لمصطفى في نفس الوقت. وهذاك الشاف اللي مسؤول على داكشي ديال العطلة نسى داك الايميل اللي حنا صيفطنا شحال هذا، صيفطنا ليه الايميل كاع ما رد علينا. دابا يلاه دابا واحد نهار الاثنين صيفط ليه message، قلت ليه فلان، قلت ليه راه صيفط لك الايميل شحال هذا كاع ما رديتي علينا، قلت ليه راه دابا العطلة شحال بقى ليها، قلت ليه 4 ايام ولا 5 ايام. قال لي اسمحي لي راه انا كاع ما كاين في ال kontor، قال لي كاع انا ما كاين في المكتب، وما نكون في المكتب حتى نهار العربه. ايوا قال لي عرفتي اش غديري، قال لك تواصلي بهذيك المساعدة ديالو اللي كاينه في هاد النواحي، حيت هو راه كاين في المدينة فاش كان في اوسلو. ايوا راه صيفط ليها هذيك النهار وعاودت صيفط لها هي البارح، قلت لها عندك تنساي، حيت قالت لي حتى الغدا على حساب اليوم، قالت لك غتقلب حيت ضروري يحطوا شي واحد بلاصتنا. ايوا راه بان ليا جا دخل ال message، داكشي علاش بغيت نقراه نشوف شنو قالت. ما عندها ما تقول، لان حنا راه صيفطنا شحال هذا بصراحة والله. ايوا كما قلت لكم الغاليات ديالي، صيفطات قالت لي صافي راه حطيت لكم العطلة اسبوع 40. قلت مزيان، حيت حنا كنبغيو ناخذوا عندكم، ناخذوا العطلة في نفس النهار في نفس الوقت، غناخذوا غير سيمانه ومزيانه، ملي حتى وليداتنا جالسين حتى حنا نجلسوا والله. ولكن راه باقيين عندنا 2 سيمانات اخرين، حيت هاد اللي راه كنا هاد اللي عندنا 5 وخدينا 2 في الصيف، دابا ناخذ وحده، خلينا هاد اللي زعما 3 قلنا ربما جينا المغرب وصح ما مازال ما كتب الله، هذا غادي نقسموهم بدل ما ناخذ 3 السيمانات مرة، ناخذ كل مرة ناخذ سيمانه كل مرة، المهم نكملوهم بين ما تجي السنة الجديدة. دابا حنا ناخذ دابا السيمانة دابا ان شاء الله حتى كاع الشهر la fin ديال 11 مثلا ناخذ وحده، وناخذ وحده في كريسماس، حنا تالينا معاهم. دابا في ال kommune، في la kommune فاش خدامه انا ماشي مشكل، غير حول العطلة ديالك كاع حتى العام الجاي. بحال دابا انا في ال kommune راه باقا عندي انا، باقيين عندي 3 سميتو، باقي عندي دابا انا 4 السيمانات مازال في ال kommune، باقي عندي 4 السيمانات. علاش؟ لان كاينه سنة كاينه غير 5، ولكن انا بقات عندي واحد الاسبوع من العام اللي فات. هاي ايوا كتر 4 ديالي. ايوا كنبدا انا حبابي عزاني. العشية ان شاء الله. قربوا لي، قربوا لي، حيت سميتو قلت لكم الغاليين ديالي، في هاد العشية ان شاء الله خصني مازال ندير شي الحلوة لولدي، لان عقبال امانتكم غدا ان شاء الله عنده عيد الميلاد، الله يخليه ليا ويخلي لكم ديالكم. غدا ان شاء الله نديرو له غير شوية ديال سميتو، نفرحوه حتى هو ونطفي الشميعات ديالو هكاك. لا غنديرو لا زعما شي حاجة ولا شي حاجه، ها العائله، ولكن ضروري البصمه، البصمه. ال cadeau ديالو راه شريناه ليه، شرينا ليه cadeau مخير والله. ايوا حبيب ديالي، كما قلت لكم الغاليين ديالي، نديرو حتى هو غير حليوتو ويصوت الشمع ديالو ونعطيو ال cadeau ديالو ويفرح حتى هو يشوفنا جالسين وضاحكين. ندير برج، واخا جا بصراحة ما جاش في ال week-end، جا في وسط السيمانه، ولكن ماشي مشكل حيت غدا الخميس يا، ولكن الحمد لله برج كتصاب معايا قال انا بلا جيكو والله. عرفتوا دابا النرويجيين كلشي هاد المنطقة اللي كنا ساكنين فيها ما بقاوش كيديروا دوك العيد الميلادات اللي كتعرفوا، كيعرضوا على عرام ديال الدراري. دابا قلت لكم ديك النهار ولاو دايرين الجروبات، بحال دابا ولدي اللي مزيود في شهر 9، دابا داك الدراري كاين اللي دايرين في شهر 9، 9 و10 و11 كيجمعوهم، يعني كيتجمعوا كل واحد كاين مثلا انا كندير حليوه، هذاك مثلا كيجيب الصوصيط، هذاك هكا، وكنفرقوا سميتو كل واحد شحال خلص، وكنفرقوا يعني كنفرقوا كل داكشي اللي كيسوى داكشي داك الخير كله. مبقاوش الناس الناس مع كلشي غلا، ما بقاوش النرويجيين هما اللي خرجوا دابا. ودابا ملي دابا درنا الاجتماعات في المدرسة مع اولياء الامور راه قلتها لكم، دابا الغاليين ديالي قال لك دابا ما بقاش كنشريو ال cadeau. مثلا انا غادي نمشي دابا ولدي غادي يمشي واحد عيد الميلاد، دير ال cadeau لهذاك، دير ال cadeau لهذاك، دير ال cadeau لهذاك، لا ما بقاوش كيديروا هكذا. ولاو دابا كل عائلة كتشري ال cadeau لولدها. انا مثلا ولدي عنده غدا عيد الميلاد خصني نشري انا ال cadeau، ولكن في هذاك شنو نقول هذاك عيد الميلاد اللي غيكونوا مجموعين فيه بلا ما نشريو الكادوات، داك الصوصيط، شي حليوات، شي مناضه، شي وغير مناضه، غير ديك الرخيصة. مابقاوش كيديروا ديك original، ولا دابا كيديروا غير فوش برايس اللي ولاو كيديروا. وهو بصراحة راه نفس المذاق، غير هذاك زعما original كولا فانتا وداكشي راكم عارفين. دابا ولاو دابا كيشريو هكذاك، يعني ولاو دابا كيتوجهوا غير الاشياء رخيصة، وكيقول لك نديرو كاكي، غير شي كاكي يعني شي حليوه هكا رخيصة، ماشي دوك الحلاوي اللي فيهم بزاف ديال المواد وداكشي، يعني بيكون داكشي رخيص. ودابا ولا حيت واحد المدة ولينا كنا كنأجروا من اجر او يعني كنأجروا، انا كنأجروا كنهضروا حنا كنقولوا حنا مغربية كنكريو، قرينا كنقريو انا كنأجروا، لا قولي كتأجروا. ايوا المهم كتكري كنكريو ديال القاعات، ديال قاعة ديال شي مدرسه ولا قاعة ديال شي، المهم شي بلاصة كبيرة. دابا الغاليين ديال اش قالوا ليك دابا، قال لك حنا راه كاينه بروطا هي داك الملعب ديال الكره، تما قال لك كيكون الضو وكاينه البلاصة باش تشوي، وكاين الغاليين ديالي كاين عندكم الله طوالي تما، قالوا كان الغاليين ديالي وكاين الطبالي، ديك الطبالي انا صورت لكم تما شحال من مرة. قال لك احبابي، قال لك على حساب الجو، الا كانت الشتاء راه ما غاديش نديرو نحولو طبعا ما تكون الشتاء، ولا كانت قال لك غضبابه قال لك كل واحد يلبس عليه الحوايج ديال برا، الجيكطات، السراول، طاقية، ونديرو داكشي. والله العظيم داكشي اللي كيديرو دابا مابقاش كيمشيو يأجروا، ولا تقولوا شي واحد كيأجروا ما انت مابقاش كيكريو البلايص. هاي قال لك غادي ندير، حيت دابا كلشي غلا، راه بصراحة راه كلشي غلا، راه دابا غير سيدي كي كيقولوا سيدي وسيدي ولا لا مولاتي، هما دابا اللي كيوليو زعما كنت كيكونوا بخير وعلى خير، اما دابا راه كلشي غلا والله. ايوا المهم احبابي هذا هو. المهم هكا غلا احبابي السالي، كلشي دابا غلا، اوروبا ولات كتخلع. نشوف هذيك اللي كانت مربعه هذيك انت تاينا ياك؟ انت تاينا هاك وليدي، يا وليدي يا وليدي. خاصني كاسرونه، خاصني بصيله وتويمه. اوه عرفتو راني مسخسخه مزبقه خوتي احبابي والله. هكا بقينا صغيرة نحمر فيها غير البصيله مسكوك ديال الطرش طاق ماق رباق مصافاش كتتقيك جوج حبيبي. واش هاد المقيله هادي؟ اويلي بغيت تضربي راجلي، اويلي بغيت تضربي راجلي، ويلي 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 كنا ودي لبابنا دوك يكرا تنسوق مياو. وادخليت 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 عزي عزي سير زيد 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 يا ودي زيد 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 يا ودي زيد زيد. الله يستر الله يستر الله يستر الله يستر. مياو مياو مياو. ويناني وجدي كتوزع. ما عندكش كاين شي حاجة في الدار تقدر تعاونك في هذا الشيء؟ ايه نعاونك، اش بغيت نعاونك؟ واش قلت لك؟ انا كنزح. ما كاينش. عمو سيدني كامي ربما نتفكر شي حاجة. هذيك زعما نقدر نزيد شي واحد بحال هكا يقدر فكرة. واش نشوف عند ال matériel ديالك؟ لا لا كاين والو. هذا هو التينيت. الله يهديك. شي كاوتشو ما كاين والو. هل أنت متأكد؟ أيها الرجل، هل أنت متأكد؟ هل تحتاج المساعدة؟ أم لا؟ وليلي. إيوا كانت كاع حبابيني عزانين. صافي نشوف هاد العجينة فين وصلت يا خوتي عزازه. طلعات وعاود نزلات وعاود طلعات وعاود نزلات وعاود طلعات وعاود نزلات. انزلي يا اختي انزلي. كزاتا كيزاتا كيزاتا. مرحبا بك. مخرقه ياكو كي كيقولوا مخرقه، حيت خمرات وعاود خمرات. العجينة ديال البيتزا كتبغي تخمر على خاطر خاطرها، تعاود تنزليها وتعاود تخمريها. دابا عيت غير غنحيدها من هذا ونكركبها وعاد نخليها تخمر ثاني شوية، عاد ديك الساعة تسرحها. واخا كاع حبابينا عزانين. الخليط ديالي يلاه جبت بنتي مشيت جبتها، والله الا غير غادي تشغل شوية غادي تنسى والله والله سميتو تسعى. المهم حبيباتي غادي غير ندرس ها ودبرا كاين البرد لا لا سميت هاد الوقت هذا بنادم يرد البال لراسو والله، يبقى يلبس حوايجو يلبسني. انا ولادي ما كيبغوش يلبسوا ليا، قول لهم روحي عقب بالكم روحي، نقول لهم سير لبس الجيكيطه ديالك، سير لبس الجيكيطه ديالك. وعليك شكون اللي داها فيك؟ اللي هضرتي معاه قال لك لا راه ما فياش البرد، غير يوصل ديك العشية تشيو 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 كح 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 كح. نقول لهم واش شتي وما تقولش ليا راك مريض كلمة واسكت والله عاد تبقى كح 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 كح. قال لهم الله يهديكم هكا ويهضر ربي يسلمس عليك. لا ما فيا البرد، حيت هما باقي صغار باقي كيحسوا بعضيماتهم سخان، ولكن راه تضربهم الرواح، ما عرفت لي كتروح. المهم احباب ديالي انا راني غادي نكمل التدراس ديالي وراني درت الخلطة باش غادي نعمر ان شاء الله. يعني الكفتة مطيشه العطريه ديالها هي هذه، هي الحشوه اللي غادي نعمر بها البيتزا ديالي. غادي نقسم على جوج وغادي ندير جوج ان شاء الله. يعني غادي نقرص هذه، غادي نخليها ترتاح شوية هو الاول، ترتاح شوية هو الاول عاد سمتو. ولكن انا كنقرصهم رقاقه البنات، كنقرصهم رقيقين، ملي كنحطهم يرتاحوا كطلع فيه غير بشوية باش ما تكونش داك الخبز. بغينا يكون شوية هكا رقيق كتكون زوينة. يا حبيبتي يا حبيبي توحش ماما بصح. نعم. Das bisschen hellbrüch, ne? ويلي بارك الله. وي حبيبتي مزيان، شيت مزيان. Ja. اها برافو عليك. Ja, voor één. مزيان. هاي خليتي مزيان وراه كتكسب ديالك كل باش تكوني كبيرة ان شاء الله، باش تكبر بنتي. Ja, صافي غاليين ديالي. غادي نمشي نحط هاد سميتو هاد العجينة ديالي نمشي نحطها. كان البنت كنت كندلكها قبل، كنت كندلكها عند غيرها كتعرفها كتدلك كتدلك، ولكن شفت واحد السيد خدام في واحد لوطيل قال لك مثلا، قال لك البيتزا الا بغيتيها قال لك تطلع لك مزيانه مفشفشه ما تدلكهاش، قال لك قرصها كي الخبز رقيقه وخليها ترجع فيها شوية هكا الحيوية عاوتاني، عاد ديك الساعة عمرها باش ما بغيتي، اش ما بغيتي والله. وجربتها بها البنات صافي تما ما بقيتش كندلكها. والله صافي كما قلت لكم كنديرها رقيقه باش يلاه كتطلع فيها سميتها كتعاد ترجع التخمار ديالها. هانتوما غادي ندير لك اللي بان لكم شفتوها. المهم هانتوما تشوفوا رقيقه سديد. دابا البنات غنمشي نحطها باش تخمر. ها العين ديالي نعاود نقرص هذه الاخرى دغيا ترجع فيها الخميره. صافي وهذيك هي اللي سبقت، هي الاولى اللي غادي نعمر غير بديك الحشوه وندير عليها الفرماج. صافي ساهله ماهله. ها شعل البيس، شعلت صافي وجاب. دابا لك نشعل ال PC. ايوا حبيباتي الغاليات ما بقى الا نقول لكم بالسلامة عليكم حتى الفيديو ان شاء الله البنات القادم، باش ما يكونش الفيديو طويل. بعض الاخوات ما كيبغوش الفيديو طوال بزاف بزاف بزاف. بعض الاخوات كنحط لكم فيديو طوال ولكن قليل جدا قليل جدا باش ما نخسر لكم الخاطر. شي كيقول لي الله القسم، شي كيقول لي فاطمة الزهراء غير خليهم يكونوا طوال ماشي مشكل كتونسوا بهم، شي كيقول لي عارفه فاطمة الزهراء ما ديروش طوال. ايوا غادي ندير الوسطية كنتكح الزومت باش ما تقلقوا عليا ولا سميتو. ولكن فعلا غادي ما غاديش ندير لكم طويل. الفيديو القادم ان شاء الله. كنتي عزو ربو، كنتي عزو ربو، ها ويلي كنتي عزو ربي. لا حول ولا قوة الا بالله. والله العظيم واش عيانه رباح ولا ميان، والله ما عرفت بالني. المهم الغالية ديالي حبيباتي الغالية وين بصيغة قلب زعما مع راسي ما غادي غير الله يسترها الهبال. المهم الغالية ديالي ما تنساوش ال like وال partage والكومونتيرات البنات. شكرا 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 لكم على كل شيء. تنمرت من الاحبابين عزينا كون يعزو ربي. تشاو تشاو، سلامه، تنمرت. يا يران الخير يزلق أدور نجلا ولي يعدل ويور رمضان يغيسي صبريانو. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.